لو حد ثبتك بالسلاح من ورا تعمل ايه؟ هو ده اللي هنتكلم فيه النهارده، ازاي تتعامل مع الشخص ده. لازم تتكلم معاه الاول، لازم تشتغل فلسفه، ما ينفعش اشتغل تكنيك وخلاص. ماشي؟ انا حد ثبتني هنا، اتكلم معاه، انت عايز ايه؟ عايز فلوس. مش بس اهدى اللي انت عايزه اديهولك. يلا بسرعه. اتفضل. هنا في اللحظه دي ايدك دي بتطلع تقفل هنا، والتانيه دي بترجع هنا. كده انت قفلت السلاح. تطلع هنا بالشكل ده. هنا السلاح بعيد عني خالص، اخده بالشكل ده، ايده مقفوله في وضع كسر، اقدر اقلبه واشوف الراس. هات المفاتيح يا حرامي، يا حرامي. ها هنا ايه ده اللي انت عايزه اديهولك؟ خد مفاتيح اهي، مفاتيح العربيه اهي. امنت السلاح ده قفل هنا، هنا بالشكل ده. هنا اعمل بالشكل ده كده.